اهلا وسهلا بيكم. تعالوا النهارده نتعرف على انواع الاسماك ونتعرف على مقاومتها للامراض ونتعرف على الانواع اللي عندها قوة تحمل والانواع التي تستطيع ان تعيش بدون مضخة الهواء. شوف النوع ده ايه؟ كوي. ده كوي؟ كوي ب 10 جنيه. ده ب 10 جنيه؟ اه. ده فرتين ب 20. عيني شايف ان نفس ال ده حاجة وده حاجة تانية. ولا ده عشان حجمه بس شوية؟ حجمه ونوع. حجمه ونوع. ده اسمه جرامبي. ده السمك اللي هو بيعيش من غير موتور والحاجات دي. ده من غير موتور؟ اه. ده الواحدة منه شريطين في اللي هناك ده. ده عشان مثلا من غير موتور فممكن يعني بيبقى غالي شوية؟ يستحمل قصدك؟ ايوه. يعني ده اقوى في التحمل؟ لا في التحمل ده. في التحمل ده اللي هو الكوي. كوي والفانتيل. ده اضعف. وده اسمه ايه؟ فانتيل. فانتيل؟ اه. اه ابو دوت؟ ده زي ده كوي برضه. ده كوي برضه. ده فانتيل برضه بس مقاس تاني. ده 15 اصغر شويه. كوي كبير اول ده برضه ده ب 20 جنيه برضه. ده ب 20 جنيه؟ اه.